السلام عليكم. حبيت ن partager معكم اليوم هاد الخريجه هذه. مشينا للمهديه، كان بمناسبة الزواج ديالنا التاسع، الحمد لله. وبغيت ن partager معكم باش اي واحد بغى يمشي المهدية يعرف فين يمشي. الا باغي يمشي restaurant مقابله مع البحر، اختاروا هاد ال restaurant اللي سميتو مرزوقه. صراحة زوين بزاف وكلشي عندهم زوين. حنا خدينا الحوت، ولكن راه عندهم داكشي متنوع، اللحم، دجاج، les pâtes، les glaces، les jus، اللي بغيتو غادي تلقاو هنا. غادي ندخل نوريكم شوية عن بعد كي دايرة ال restaurant. كانت مازال شوية خاوية حيت وصلنا شوية قبل من 12:30، وهما كيبداو ال service ديال الغداء مع 12:30. هنا خديت الطبسيل ديال الخضرة، la salade d'entrée وبال crevettes، بال calamar، l'avocat، la sauce ديالها، la vinaigrette كانت زوينه، الخضرة كانت زوينه. حتى هاد الطبسيل هذا ديال الحوت المتنوع الصراحة زوين، friture زوين. اللي باغي four ولا باغيين اي حاجة اخرى، les sushis، اي حاجة كاينه عندهم. كيديروا معاهم هاد المقبلات هادو حتى هما. وصراحة الطبسيل راه يكفيكم جوج ديال الناس ممكن تاكلوا. حتى la salade كانت صراحة كبيرة. من بعد هانتوما غادي نوريكم شوية تشوفوا المنظر ديالها كي دايرة، مقابله مع البحر، يعني راك كتاكل وكتمنظر، صراحة زوينة بزاف. من بعد درنا دويره شوية هكا في البحر، ولكن المفاجاة اللي كانت هي la surprise كانت هي ال jet ski، حيت دائما كان كيسمعني راجلي مشهيه نركب في ال jet ski، والحمد لله يعني دار ليا مفاجاة كانت زوينة. هنا غادي نوريكم بعض اللقطات حيت ما عرفتش نهزها من الواتساب، حيت صورني راجلي بالتليفون، وها هي وريتكم هنا. يعني ما صورنيش فاش انا راكبه بطبيعة الحال، حيت كان راكب معايا حتى هو، ما عندناش كنديروا التليفون. ها نتوما هنا مشيت كملت هي بهاد البلاصة ديال الحلوة، حتى هي زوينة، restaurant كتمشي تشري الحلوة وكتجي تجلس تشرب العصير هنايا واحد القهوة، وحتى هي سيروا راه كتبان لكم الاسم ديالها وجربوها وما غاديش تندموا. وانا partage.